حكاية فيلمنا بتبدأ في بيت بسيط مليان أطفال كتيرة أوي، وفي ضابط موجود جوه البيت بيحاول ينادي على أي حد يكلمه، لكن محدش بيرد عليه. وبعدها بنشوف كيفن اللي بيروح لمامته عشان عمه مش عايزه يتفرج على الفيلم اللي بيحبه. مامته بتقوله يبقى أكيد الفيلم ده مش مناسب للأطفال، وبيخرجوه بره بسرعة عشان مشغولين بترتيبات السفر لفرنسا عشان يقضوا أجازة الكريسماس هناك عند عمهم. وبيطلبوا من كيفن إنه يحضر شنطته، لكن هو مش بيعرف، فبيطلب من ولاد عمه واخوه ان هم يساعدوه. كلهم بيتريقوا عليه، بيفضل يتنطط ويقول ان هو عايز يعيش في البيت ده لوحده. وبعدها بيروح لاخوه الكبير باز اللي بياخده هو وابن عمه، وبيفرجهم من الشباك على جارهم العجوز مارلي، وبيقول لهم ان هو سفاح محترف وقتل نص القرية ونص اسرته ومستخبي في القرية عشان محدش يقدر يقبض عليه. وبعدها بيستخبوا بسرعة منه لما بيشوفوه ان هو بيبص عليهم. وبيوصل عامل البيتزا للبيت، بيتجمعوا كلهم عشان ياكلوا البيتزا بتاعتهم.